اهلا وسهلا صحابي، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، يا ربي تكونوا هانيين مهنيين، ما خصكم حتى شي خير يا رب العالمين. تكون دخلت عليكم هاد 2021 بالصحيحه والسلامة والتيسير والربح الكبير. المهم وليت دايرة بحال داك العيالات الشارفين، تحية للشارفين. المهم شنو بغيت نقول لكم؟ بغيت نخرج هذا النهار البنيتات لبرا لواحد الجريدة كنقولوا لها هنايا في تازا جريدة 10 ريال، ونشارك معكم بان السعادة كتقدر تكون من 0 درهم وتكونوا بحالي، ومن تجربتي كنهضر معكم. المهم ان شاء الله حتى نجلس في شي بليصه ونهضر معكم هكا وندردش معكم. ندي البنات هذا النهار يلعبوا شي شوية، لحقاش صافي من بعد هاد يعني هاد الاربع ايام ديال العطلة ديال السنة الجديدة اللي هي 2021 ان شاء الله يا ربي. كيف قلت لكم انا بعداك الحمد لله هذا العام حسيت به دخل عليا بطاقة ايجابية، اللهم لك الحمد. ولكن انا هي اللي كنجر ديك الطاقة الايجابية اللي عندي، ماشي هي اللي كتجي لعندي، حنا اللي خصنا نجيبوها لعندنا. كيفاش؟ يعني بمسائل بسيطة ان الانسان يكون، شوفوا جنة راك مزروبه، باش الانسان يكون هكا يعني مقدم على الحياة. البنات كيساينوا. المهم انا غادي نديكم معايا ونهضر معكم ان شاء الله، نجلس في شي بليصه ونهضروا هكا شي شوية نوري الامهات هكا اللي عندهم الوليدات الصغار فين يقدروا يديوهم. ويلا معايا. İçimden gelmiyordur demek, nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım. Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyorsan hatıralarım ben de yakarım. عرفتوا يا البنات السم ديال البرد، حنا طلعنا في الطوبيس، كنت غادي نهبطوا على الدرج ديال الجمعة، طوبيس غزال ديال تازا رجع الويفي. هاي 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 هاي. عرفتوا واش كتسمعوني بالصداع ولا لا؟ نحن في الطوبيس. ايوا صافي صافي، غير نلقاو الجريدة حاله، ما عرفناش واش نلقاو الجريدة حاله ولا لا. يلا خليكم معانا. نديهم من داك الالعاب الهيهات، شتي راه داك الالعاب الهيهات ها هما فين كيبانو، شفتوهم؟ بغيت نديهم لتما ساعة مازال ما عرفتش سادين، ما كاينينش. دابا غادي نمشي نشوف ديك الجريدة 10 ريال حتى هي غزيوله، صافي غير نلقاها حاله. فهنايا فيها الالعاب الوليدات الصغار وفيها واحد الكافيه صغيرة هكا، الا بغيت نجلس انا هما يلعبوا، ولكن صافي غير لقاوها حاله. ها حنا نشوفوا جنة راه كتلعب. شتي البنات رحنا جينا ولقيناها ساده، لحقاش كتسد عندهم اعلان يوم الاثنين عطله. انا غنقلب لكم الكاميرا تشوفوا، وراها غزاله البنات، زعما الصراحة ديال وليداتكم يلعبوا ديك الشيء. راه نقلب لكم المهم تشوفوا. هي ديكو حنا جينا شي شوية وروطار وصلنا حتى ل5، هما مع 5 كيشدوا. معليش المهم مرة اخرى دابا نتحركوا شي شوية هنايا. 10 ريال كتسمى عين ماما، جنة طلع لها الدم، قال لك علاش لقيناها ساده. المهم دايرين بانها الاثنين ما كتحلش وكيسدوا مع 5، حنا وصلنا مع 5 نيشه لقيناهم يلاه سدوا، ما كتبش. المهم شوية ندوروا شي شوية في الجريدة وديك الشيء، ولكن راه اجواء فنه هنايا الصراحة الوليدات. وكيف قلت لكم لا غلا على مسكين، راه حديقة الاطفال. لا استطيع يا حبيبتي، ليس لدي مفاتيح. شفتوا فيها بزاف ديال الالعاب هانتوما الهيهات، واللي هي واحد الكافي، ها راها واحد الكافي فين تجلسوا، ودايرين واحد البطيطات وديكورات مزيونين الصراحة، وب10 ريال، يعني راه 10 ريال الواحد، وكيبقاو كيلعبوا حتى تعيا. والوالدين هكا كيشدوا بليصه الهيهات، الامهات يقابلوا هكا وليداتهم. كاين الدواحات راهم لهي داك المرجوحات. الدواحه الدوايحه حنا كنقولوا لها، عرفتي كانت كتحمقني شحال هادي الدوايحه، مثلا كنلعب انا بدوايحه لدابا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. ايوا دابا خصني نمشي نشوف فين نديهم، ولا هاد النهار غادي يبقاو كيبكيو عاوتاني. شوفوا على خضوريه في هاد البليصه، فنه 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 صراحة غزاله. ولكن خرجنا retard، اي كتودى العصر صافي ما كتجيب المثالي الغدا ويجمع ولا حتى كيكون داز النهار والله العظيم. هو معليش المهم هكا ولا والو كاع. عرفتي شي كاينين واحد الوزات هنايا كبارين ساعة هربوا، بغيت نشدهم لكم والله الا فنين كبار. صالحين لشي طاجين. Nefesim zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakanı. Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Gel diyorsan hatıraları ben de yakarım. Nasıl zor söylememek içimdekini. Bilirsin süslü cümleleri hiç beceremem. Nasıl zor döndürememek içimdeki Elinsin bir daha ismini hecelemem. شفتوا يا البنات، وصلنا دابا هنا حنا جهة الشارع. شوفوا هاد البليصه ديال الطام شحال مزيونه. هاد المحل راه جاي en face اللي باغية تفرش الصالون. شوف جاي en face البلديه. وصلنا لهاد الجهة غير المطاعم المأكولات، وشموا الريحة البنات الماكلة جاهم الجوع. غادي نديهم شي سناك ياكلوا الطون والحرور. والله العظيم الا الدراري ملي كتجي نخرجهم كيجيهم كيشموا الريحة ديال الماكلة كيجيهم الجوع. هنايا عند مومو شموا الريحة ديال الماكلة وقال لك خصنا نجلسو ناكلو. بانت لي شي سناك الطون الحرور. كيحمقني الطون الحرور، ولكن المشكلة كيدير لي الحساسية، كيبدا كينوض لي واحد الحب رقيق. ما عرفناش غادي نديرو. المهم هاد البليصه غزاله هنايا مع دارو الشتا كطيح، بدينا كندورو تحت الشتا وجاهم الجوع. ايوا هذه الجريدة البلدية راني وريتها لكم في الفيديو اللي دار. تبارك الله الشتي وكطيح. راني راجعه من نفس البلاصة، قال لك لا ما ياكلوش الطون الحرور، وما عرفناش شنو غادي نديرو معاهم. نشوف فين نديهم يجلسوا في شي بليصه، جاعوا بزاف ما غاديش يصبروا عليا. دابا راها شي 6:30 هكاك، صافي نعطيهم شي حاجة يديروا شي كاسكروطات ولا شي حاجة ونطلعوا، حقاش ما لقيتش فين نديهم وتقلبت الشتا. نتوما كتشوفوا الارض الشتا جهادت يا البنات، جهادت الشتا وصافي ما بقاش صالح لنا نتمشاو على الرجل. ايوا وعيطنا للشيفور عيطنا للشيفور يسلكنا من الشتا. والله العظيم الا جهادت واحد الشتا، ولكن واخا هكاك والله الا الجو غزال، زعما الاجواء زوينة تاع ما كاينش البرد، داك البرد اللي محرك. ايوا صافي دابا نمشيو لشي بليصه. جنة صافي تغلبات. ما شنو مالك يا جنة، مالكي؟ صافي فيا الجوع، فيا الجوع. شوفوا فين نديوهم ياكلوا الطون والحرور. تاكلوا الطون والحرور ولا شنو تاكلوا؟ سباغيتي. وانت يا فاتين؟ انا لا لم اقرر بعد. جنة لينا شنو تاكلي؟ انا ناخذ tacos mix. اوي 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 عندي البنات مجهدين. pasticcio ولا تاخذ انا. شوف امهم مسكينه طالبه غير الطون الحرور. ايه وما قال لك باغيين pasticcio، انا ما عرفتش هاد ال pasticcio شنو هو. Gelmiyor demek nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakanı. Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek. Gel diyorsan hatıraları ben de yakarım. هو غزاله جاية في الشارع، راها غير هنايا في شارع محمد الخامس، واحد القهوة فنه. شنو سميتها؟ The best. The best، الافضل ب l'anglais. انا صورتها لكم. المهم مزيونه، وحتى الاثمنه المنيو ديالها زعما الاثمنه في المتناول، شي مزيون. نشوف البنات شنو غادي ياخذوا وصافي. المهم كيف قلت لكم الانسان يحاول ما امكن يخلق هكا جو زوين لراسو ويفوج هكا مرة مرة، واخا الشتا واخا البرد واخا الضغوطات واخا الوليدات. انا كنهضر معكم البنات عن تجربه، والله العظيم شحال هادي كنت كنكهربها بوحدي على راسي، وكنت منعزله بزاف، وخصني اي حاجة يديرها لي الراجل، يعني الا خرجت خصني هو يخرجني ولا يساريني، والراجل ما كيكونش يعني مساليك ديما. يعني الانسان يحاول ما امكن انه يخلق جو لراسو، خرج هو بوليداتو، خرجي انت وبنتك، ديري بنتك صاحبتك، خرجي انت وياها، خرجي بوحدك وخلقي جو لراسك. يعني ما تعينيش راجل هو يدير كل شيء، وما تعينيش السعادة يعطيها لك شي واحد، انت خصك هذه والله العظيم الا كلام من القلب. وعن تجربه. يعني اختكم حنان مدوزه بزاف الصعوبات في حياتها، عانيت من الاكتئاب، عانيت من المهم الفراغ، عانيت بزاف، وكتعاني ديما يعني شي حد اللي ياخذ بيدك. كنقول لك انا انت خذي بيدك والله القسم. الا شي واحد المرات كتبدا كيفكر بنادم كتلقاي راسك كتقنطيها براسك وكتضيعي على راسك النهار على والو. والله القسم الا ما بغاش الراجل يخرج معاك خرجي لراسك، اعتمدي على راسك. ما كيف قلت لك ماشي بالضرورة بالفلوس، المهم الانسان يفوج مرة كيف قلت لكم، وما تبقاش تعكزنا هكا البرد ولا الشتاء ولا الانسان الا تحرك غير هكا وشم شي شوية الهواء راه كيرجع بالدار بال moral زوين. حنا خصنا غير الراجل هو اللي يخرجنا، ولا المهم اللي مزوجه خصك كتبقى معتمدة على راجلها، واللي عند ماماها كتبقى تقول بابا وماما انا قنط خصك تخرجوني. لا، الانسان يحاول ما امكن انه يخلق جو راسو ويجبد الطاقة الايجابية لراسو ويجبد المهم كل اي حاجة زوينة تحاولي انت تقربيها لراسك، ما تعينيش شي حد هو اللي يجيبها لك. هذه الفكرة اللي بغيت نوصل لكم وصافي. ايوا هادشي اللي كان. انا شحال هادي راه ما نكذبش عليكم، راه لا اله الا محمد رسول الله، كنبقى خنطانه غير كنبكي لدرجة انني واحد الفترة ديال اكثر من عام ونص والله العظيم الا جوج المرات فين كتجيني الكآبة كنوصل بها حتى للطبيب. علاش؟ حيتاش كنعاين واحد اخر اللي يسعدني، وهي لا حتى واحد ما غادي يسعدك الا هي هكا. كتطل هادي على الشارع، الجليسه هنا دايرين هاد الكريسيات هكا للاطفال. هي جنة شدت بلاصتها وجاي هكا الزاج من هنا كتطلع على التحت. صراحة جليسه فيها غزاله، عجبني انا بعدا غير هاد الكريسي هناني من جنة. جنة شنو غادي تاكلي؟ ناكل همبرجر. ما بقيتيش سباغيتي عاود بدلتي؟ ناكل همبرجر. بغيتي همبرجر. همبرجر. بطاطس سباكيتي ماما. انا طلبت لك سباغيتي يا حبيبه صافي. لا ماما. والله الا جلسه عجبتني الصراحة غزاله. شنو ماما شنو؟ طلبت سباكيتي لسمك. بالسمك؟ دابا هادي عندها 3 سنين كتشرط. ها نتوما الجيل جيل قمش ما يحشم ما يرمش. طلبت همبرجر. همبرجر. طلبت همبرجر. زوين الكرسي ديالك نديوه معانا حبيبه، نديوه. ها هو جا ديالهم باقي غير ديالي. هذا ديال خالد، هذا ال plat ديال الجنة سباغيتي. الصراحة عندهم ال dressage فن، فروماج حاطينو séparé الا بغات تزيدو ولا ما بغاتش تزيدو. وهنايا بيتزا ديال فاتين، طلبت بيتزا كبيرة فيها الجوع. وهذا ديال لينا tacos mixte. صافي انا نعطي الجنة راه في انتظار السباغيتي ديالها. وصافي بالصحة والراحة. باقي ال plat ديالي مازال ما جاش. هذاك الفروماج هنا باش نعطيها تاكل. ديالي انا كيف قلت لكم عندهم هاد ال dressage ديالهم زوين بزاف واللذه والله العظيم. بعداك السباغيتي انا حمقاتني، ذقت من كل شيء. تاكوس غزال، بيتزا فنه الصراحة، عندهم الماكلة غزال. وهذا ال plat ديالي انا خبيزه هي غزاله حتى هي معاه. جابوا لي هاد شليضه هكا sauce tomate وتكتوكه التازيه. وهاد البيتزا يا البنات حمقت السباغيتي فنه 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 معمره بالدجاج. ومهم حتى هي سباغيتي mixte، كلشي خديناه mixte. خطيرة جدا. كبيت على داك الفروماج فنه بالاعشاب. كتعرفون انا كنموت على الاعشاب، فيها الاعشاب، فيها الزعتر، فيها ورق سيدنا موسى، الدجاج، الكفتة، دايرين فيها كلشي لحقاش mixte خطيرة. Dönmemek gelmiyor sana hatırlarım ben de yakarım. İçimden gelmiyor dur demek nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım. Benimki can çekişip ölmemek, her gün senden gidip dönmemek gelmiyor. Nasıl kor döndürememe içimdeki bit. Elimsin bir daha ismini hedelemem. Gelmiyor hiç aklıma bu aralar. Artık sayıklamıyorum seni uyanarak. Nasıl körü körüne inanmışım ben bu yalana. Bir gün pişman bakacaksın bu adama. İçimden gelmiyordur demek. Nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım. Değil ki can çekişip ölmemek. Her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyorsan hatıraları ben yakarım. İçimden gelmiyordur demek. Nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım. Benimki can çekişip ölmemek. Her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyorsan hatıraları ben de yakarım. Adım gelmiyor hiç aklıma bu aralar. Artık sayıklamıyorum seni uyanarak. Nasıl körü körüne inanmışım ben bu yalana. Bir gün pişman bakacaksın bu adama. İçimden gelmiyordur demek. Nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım. Benimki can çekişip ölmemek. Her gün senden gidip dönmemek. Gelmiyorsan hatıraları ben de yakarım. İçimden gelmiyordur demek. Nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakarım. نظرا للتعليقات كنبقى كنلقى تعليقات كيبقاو كيقولوا لي شكرا حنان وليتينا هاد البلاصة في تازا، شكرا رديتينا لتازا. الناس ديال الغربة كنعطيهم تحية من هنايا ونقول لهم شكرا بزاف على الدعم والتتبع ديالكم. وصافي البنات، ها حنا دخلنا للدار. المهم كنتمنى كيف قلت لكم يكون فيديو غزال عليكم. جنة درت لها الرسوم، عرفتي شنو درت داك شنو يا غزاله الصراحة، لعبت مع البنات وضحكنا ونشطنا. كنتمنى يا ربي يكون عجبكم الفيديو، وكنوريكم هكا بليصات معايا كيف قلت لكم قبيلة في الطوموبيل، كنوريكم هكا بليصات معايا للناس ديال تازا. كنلقى بزاف ديال التعليقات كيقولوا لي حنان شكرا، وريتي لنا هاد البلاصة، شكرا وريتي لنا هاد المحل، وريتي لنا السوق، توحشنا. يعني الناس الغربة تحية ليهم، هنا يخطيهم. عرفتي شي كي دخلت اول حاجة تحية كيف قلت لكم ليهم، كنمشي كنقز من حاجة لحاجة، تعودت دابا على حنان. قلت لكم كي دخلت مباشرة درت هذيك البليصه، لحقاش واحد السم ديال البرد ما تخيلوش. حطيت جنة في البليصه ديالها وشعلت لها الرسوم ديالها، ودرت ديك السخانه البنات اللي وريتكم ديك النهار، ها هو راه فن ديك السخان راه ديال مرجان. عرفتي شي كيرد تبارك الله الدار سخونة، وباش صحي كيصاوب غير يعني كيسخن غير بالماء، ماشي بالماء، يعني بالماء صافي. المهم راكم عارفين، ماشي بالغاز ولا بشي حاجة. كتركبي كتعمريه بالماء وتركبي ال prise وكيعطي داك السخونيه، كيعطي داك السخونيه غير بالبخار. وفي الصيف عاوتاني كيعطي البروديه غير بالبخار. المهم هذه غير بين قوسين، لحقاش واحد السيدة كانت سولاتني عليه، راه من مرجان والثمن ديالو صراحة زوين، وقيله كيدير 1100 درهم، 22000 ريال. وغزال الحق الصراحة لهذا البرد، لحقاش تازا راه فيها الموت ديال البرد. راني وريت لكم قبات الجبال كيفاش دايرين، خصنا شي طلعه الصراحة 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 خصنا شي طلعه على المرجان. ايوا هذا ما كان هادشي اللي كاين. كنتمنى يا ربي نكون كنوريكم بليصات زوينين وتكونوا كتنشطوا معايا ويكونوا كيفوجوا عليكم فيديوهاتي ولا اللي يخطيكم عليا، واي حاجة بغيتوني نقدمها في القناة كنتمنى يا ربي تقولوها لي في التعليقات. بحال واحد الاخت ديالي قالت لي الله يعطيك الستر عاودي ديري لنا وصفات، راه بغينا نشوفوا وصفات ديال الوجه وكيفاش كتهلاي في راسك وداكشي، يعني كتعطيوني واحد الافكار باش نزيد نكمل ان شاء الله. وانا كيف كنقول لكم ديما راني دايرة اليوتيوب، يعني باش كنكسر شي شوية ديال الملل، وبما انني يعني غير ربة بيت واخا كنخدم مرة مرة غادي نشارك معكم ان شاء الله اي حاجة كنديرها في حياتي. وهادشي اللي كاين، كنتمنى يا ربي يكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، لا يخطيكم عليا. وشكرا لكم، تصبحوا على الف خير ولا تمسوا على الف خير فوقاش ما شفتوا هذا الفيديو، ولا تصبحوا على الف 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 خير ولا صباح الخير. المهم في اي وقت شفتوه لا يخطيكم عليا، كنبغيكم بزاف بزاف. شكرا لكم، شكرا للحب ديالكم، شكرا للتتبع ديالكم، مع الف سلامه. وجنة حقا راه كاع ما كملتش قبل ما نسالي، جنة كاع ما كملتش السباغيتي ديالها وانا ما كنتعاتقش، جبتها معايا. يلا bye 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 bye، باش ما نبقاش انا فيا بزاف الهضره، كنبغي نعاود لكم التفاصيل ديال التفاصيل ديال التفاصيل. شكرا بزاف ومع السلامه.